السلام عليكم، إن شاء الله تكونوا بأتم الصحة والعافية. توكل كرمان شغالة فوق المغرب. إني أشعر بالحماس والعزة والفخر إنهم يقومون ثورة على ملكهم. يا بنت الكلب، ما شبعتيش ولا تبتين. أنا عزة وفخر، وبلادك لحد الآن ما تخارجناش لا طريق. ما حد قد نكح الشعب اليمني ساعة ما نكحتوا انتي. ما حد قد زغط 40 مليون من البشرية إلا انتي. كنتي جاوع هاوع نخسك خالق داخل الساحات، من شافك تفل عليك. ما كانوش يدروا انك مرة ولا رجال من كثر ما ربي شواه بخلقتك. بعد الثورة ما حد استفاد غيرك انت وشلتك وشاكلتك. كنتك أكا عظاما نخرة، اليوم قنتك جحورك كأنك بلعتي كيرم. طبيعي انك تغني وتفتخري وتقولي وا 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 الى اخره. اهل المغرب لا تصدقوا هذه نكحت 40 مليون بدون اي مبررات، كذا نكحتنا احنا نكح. اليوم احنا عدينا حوالي يمكن 500,000 600,000 ميت شهيد. هذا قاتلنا بيننا البين، هذه واحدة. خروج عن ولي الأمر. اليوم ما بوش معانا كهرباء، اليوم ما بوش معانا ما نشرب، ما بوش معانا أكل، عايشين على الإعاشات. المرتاح مننا مهدد، المرتاح داخل اليمن مهدد. شو توقعوا سعنا؟ صدقوا ذي الملعونة هذه توكل كرمان بنت 66 كلب، أبوها مات ومش راضي عنه، أتبرى منه. نص أخوته سحاتيت ملحسين بعده، ونص أخوته دارين إنه بنت كلب. رحمة الله على أبي، رحمة الله على أبي ولا رحمه. لا تصدقوهاش هذه اللي عزة والفخر، خلوها تجي عندكم تظاهر. مش رضيش قال حرة كبير، ما عاد تقدرش، ما عاد خلاص. قال عظام حقيقة ثقيلين، كانت فر من الطرف للطرف داخل مدينة تعز. عاد صاحب البطاط لحد الآن اسأله بيس، كانت شرب الطاسة المرق والباقي تتروش به من الصبل حقه، من الريحة. لا تصدقوش أمه، خلت احنا نتقاتل من طاقة لطاقة. واللي اليوم على أساس أنهم شرعية جالسين يقتلون احنا ويتهمقون احنا ويدخلوا بيوتنا ويسرقون احنا ويهتكوا أعراضنا ويشلوا بيوتنا ويأجروهن. هذا اللي على أساس أنهم دولة. عاد الأشرار غير، اللي هم الحوثة الأشرار غير، وقصوا يطابنوا لرؤوسنا. أنتم تشي توقعوا بالمغرب، تقصوا تتناكشوا، ايش ترجعوا له؟ تروحوا له تهرب لأسبانيا، ايش ترجعوا له ضبلة لأسبانيا. احنا الآن اليمنيين ما بين 10 مليون مشردين، 2 مليون لاجئين في أوروبا. لا بو معانا لا ماء، ما بوش معانا كيان، ما بوش معانا دولة، ما بوش معانا مسؤولين، ما فيش معانا كرامة. هم معانا إلا كما الشرف، جالسين محافظين عليه. شو تطيروها انتم براحتكم. صدقوا الزنوة هذه توكل كرمان، أقسم بالله العظيم ما دخل ببقعة إلا وأفسدته. شو تفسدوا؟ صدقوني. هذم هم كذا، هذم متعايشين ويعيشوا ويتربوا ويسكنوا ويأكلوا ويقتاتوا من هذه الربيع العربي. الربيع العربي أقول لك كانك عظاما نخرة، زوجة ما يقربش، كان هذيك الأيام ما يخلفش منه. بعد ما كبر الدست والكبد قد توسع، رجع دردر ودردر، وعياله مو هو عياله صعاليك، عياله صعاليك من ايش؟ من ثورة وحرية، ثورة وحرية. وين هي الآن؟ هي في أمريكا، عايشة عيشة VIP. وإحنا اليمنيين آكلين خر. تعرف الخر؟ الخر الخراء اللي يخرج هذا كأنه احنا ما نحصلوش، ما نخرش الآن، احنا لا نضرب ما بوش خر، معدتك ما بوش اكل. من هنا تاكل؟ من ما بوش ماء تشرب ما تشرب داخل مدينة تعز ما بوش. هذه المدينة اللي وقفت على أساس إنه التغيير من الحياة البائسة إلى الحياة الأفضل، وطلعنا عليه. والآن ناشف. ولقيت تقول يا الله، تخرج مظاهرة على الشرعية، قالوا لك لا تعصي ولي الأمر يا ابن الكلب. وب 2011 إن ولي الأمر سنوات والله عيال 66 كلب يتشدقوا لك بدي نظم الإصلاحيين، عيال 66 كلب. وهذه هي توكل تربيتهم، تربية حسن البناء. عليكم لا تصدقوناش والله انكم ما ترجعوا تشحتوا زيد مننا.